ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كنت عايزه اكل بيتزا بس ما عنديش وقت لا تخمير ولا عجن ولا الكلام ده كله. هعملها بخطوه حلوه جدا وهتعجبكم جدا. اول حاجه جبت معلقتين كبار من الصلصه، حطيت عليهم معلقه زيت زيتون كبيره وربع معلقه من الزعتر. طبعا عارفين ان الزعتر بيعمل طعم حلو جدا للبيتزا او لصلصه البيتزا. بعد كده بقى هجيب فطيره كبيره كده حلوه، يكون طعمها حلو، تكون معموله بالسمنه البلدي. هي ده هتبقى البيزك الاساسي للبيتزا بتاعتي النهارده. هحط عليها بقى، هوزع عليها الصلصه بالطريقه دي معلقتين كبار او زي ما تاخد، وهدهنها كده بالفرشه. طبعا الصلصه فيها الملح وفيها البهارات بتاعتها. كل اللي عملته بس ان انا ضفت عليها زيت زيتون وزعتر عشان يخلي طعمها حلو زي صلصه البيتزا بالظبط. وطبعا الصلصه كانت موجوده في التلاجة، ما انا عايزه اعمل كل حاجه بقى سريعه وما تاخدش لا وقت ولا مجهود ولا اي حاجه. هجيب بقى الجبنه بتاعتي، جبت جبنه شيدر بالطريقه دي او بالكميه دي. وبعد كده هحط شويه كده على الصلصه علشان تدي مطه للفطيره. بعد كده بقى هجيب اي حاجه موجوده عندك في التلاجة. انا كان عندي فراخ مشويه كده كانت موجوده في التلاجة، محدش هياكلها، اخدتها قطعتها بالطريقه دي. جبت بصله صغيره وقطعتها برضو، وزيتون وفلفل حراق او بارد او الاتنين مع بعض، وطماطم وقطعتهم شرايح كلهم كده بالطريقه دي. وابدا اوزع بقى الخضار كله على البيتزا. ما عندكيش فراخ ممكن تعمليها بالجبن بس، او ممكن تعمليها بالسجق او بالسوسيس، اي حاجه متوفره عندك في التلاجة ممكن تضيفيها. ما عندكيش اي حاجه من اللحوم ممكن تحطي لانشون او بيف. بعد كده هوزع كله كده بالطريقه دي. وما تستغربوش طبعا من الفطير، انا عملت الطريقه دي قبل كده كتير وكانت تحفه جدا، فانا قلت اعملها قدامكم علشان تستفيدوا. بعد كده بقى وزعت برضو جبنه كده على الوش. ما عندكيش جبنه موتزاريلا ممكن تحطي جبنه شيدر او جبنه رومي، مش هتقول لا. انا هنا بزود الجبنه علشان انا بحب الجبنه كتير في البيتزا، بتدي مطه حلوه قوي وطعم حلو. بعد كده هحط على الوش زيتون كده بالطريقه دي. انا كان عندي جبنه شيدر كتير وجبنه موتزاريلا، حطيتهم على بعض، عملت ميكس يعني من الجبنه كده، وقمت حطاهم علشان اخلصهم لان هم عندي بقالهم فتره. بعد كده بدخلها بقى الفرن حوالي 10 دقايق، ما بتاخدش اكتر من 10 دقايق لان الفطيره اوريدي مستويه، فمش عايزه سوا كتير يعني. بعد كده طلعتها وقطعتها بقى بالطريقه دي. بيتزا بالظبط، طعمها حلو ومورقه وحلوه جدا مع كوبايه شاي بقى كده. ويا رب تكون طريقتها عجبتكم. السلام عليكم.